إحسان السباعي. قبل أن تبدأ إحسان أريد أن أحيي أخي وصديقنا جميعا الأخ بورحيم الصديق الذي يرافق إخوان شعراء في نبراته على العود، فشكرا وتحية. تفضل أستاذ السباعي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء يغزل ضفيرة الإبداع بلغة العرفان حتى لا يطويه سقف النسيان. ومن هنا أقول ألف مبروك للأستاذ الجليل محمد خليل الذي هو مفخر لنا نحن جميعا، فهو الأب الروحي لشعراء الهامش. أتمنى له مزيدا من الأناقة والإبداع، وشكرا للأستاذ عبد المجيد الزوان وللجميع على الدعوة وتمنياتي بالتوفيق. قصيدتي هي بين كفوف الريح. ها أنا بين كفوف الريح أغزل ضفائر الحيرة، وفي حمأته أتضوع جوعا، أرتشف حشاش الحسرة من أباريق العدم، فيسعل نبضي وينزف قلبي على مآذن الالتحاب. فهل لعيون السحاب أن ترمقني أو ترمق غيري بتلابيب السراب؟ هل لها أن تخبر السماء ما حل بي وما حل بأخي العربي؟ كيف تاه في لجين العذاب يبحث عن رأسه المقطوع وأشلائه المنثورة هنا وهناك، يجمع شتات أصابعه المنثورة من شرق وشمال لعله يقدم تحية السلام عبر نوافذ العتاب. هل لها أن تسرق نجوم السماء كي تخبرها في وضح النهار كيف أبي زم شفتيه على لسانه الموبوء بشظايا الخراب رغم حصاره لنا في قبو الظلام. ففر أخي في لحظات الغياب في جعبته حلم عبور وتميمة أمه المعلقة خلف الباب. وكيف تقيد معصمه خلف ظهره المكسور بمطارق العقاب، ورغم اليقين والارتياب ما زال واقفا يرتل الصلوات في المحراب. وهل لها أن تمطر دموعا فتغسل عفن الولاة أرباب القمع وصواعق الانفلات؟ علها تفضح الحال بين ذهاب وإياب. وكيف تكوم الحشد في حفنة قارب فوق أراجيح العباب؟ وكما الظلام يلفظ سراج الضياء عند نتوءات الانسحاب، هكذا لفظ الشاطئ الطفل البريء ورمى الجسد الغض فوق موائد الأغراب. تنتر ما تبقى من عيون الشام تباريج الترحاب. ها أنا بين صدى الفحيح يربكني السؤال، علني أحظى في آخر المطاف بيقين الجواب. فيا عربي ويا أبي ويا صحبة أخي المغدور بدم الماء البارد، ويا طفلي الموؤود جوف الأحجار وركام الاضطراب. قد آن الأوان أن ينصفض فينا الهوان ونعيد للقواعد شأنها في الأعراب، قبل أن تحنط جثتنا في متاحف الاستسلام عند آل الكتاب، وتدرس على لوح جماجمنا أبجديات الخنوع الراقد خلف الأبواب. وشكرا جزيلا. شكرا.